خليك عم تشوفها على رواق إذا عبالك. ليه مصورتينا؟ حلو الواحد يصور اللحظات الحقيقية بحياته، هيك؟ فرجيتي لحدا غيري؟ قلت لك صح شايف ولا لا؟ Thank you. إذا بدك التليفون خلي لك إياه، مبروك عليك. فكرني هبلة فرجيك هيك بلوة وما يكون معي نسخة تانية. طمن ما حدا شايفه غيرك لحد يتهلأ. تهلأ؟